يلا بخدمتك انا. يلا قص، يلا قيس، يلا. بس خلي يشوف الشيخ. اي والله. إيه. اللي بصحراء تايه والطريق بعيد، هم عد عقل لو شمر بيده الجود. ها مسعود ظل قمز عمر ما توصل العنقود. ها مسعود لا ناطر زرع لا تاقي لا تعبان، وضعف حصتك ضعف وتحاسب الحاصود. حصته 17 ومأمن وشبعان، تشوف ابن الجنوب مفرهد ومقرود. ها مسعود تقل البيش مرقة تزحف البغداد، ما زحفت امس قل بزمن عبود. ودمع ام امس والضيم والعشناه وشيلتها ولبنها وحيلها المهدود، ولا خوصه بتعب هز هالحكي تحكي جزا ولا وعبر ما هز ورقة بعود. يقل البيش مرقه توصل لبغداد، نايم للظهر ويهدد الشادود. القضى عمره تعب برض الحرام ينام، السلك شائق غطاه وعلى الارض ممدود. ايش يعني للورد فواح مو فواح، قضى عمره حروب وخانق البارود. ها مسعود انبش هالسوالف بطلع الميتين، اخليها بتبنها وتستجن وتهود. اذا اعصر صورك منها دم يطيح، انت وقاتل بذيك الليالي السود. وذا الاقليم همك والوطن للجير، يا درب اللي يضم القاه ما مسدود. غيروا للعلم شلنا لك النجمات، نشيل اسم الجلالة الخالق المعبود، وبمكان اسم الجلالة نخط لبن أربيل. اخذ كل شيء تريده، دورة 20 جد قادها وشعلان ما موجود. دخت بيك وعلي دوخة الريشة بريح، انت وياي ضدي تحاجز الهادود. شو تريد النخل ينزل على الصاعود، وطن شفته جريح وصار لك فرهود. ها مسعود ظل اجمع حطب، ده ظل اجمع حطب ما يحترق والله. ابراهيم الوطن يا نار يا نمرود. احسنت، بارك الله فيك، احسنت. بس بالاخير.